مرحبا. اليوم بدي احكي لكم شوي عن طرق معالجة صرير الأسنان أو البروكسيزم. لا يوجد أدوية يمكن أن توقف صرير الأسنان، ولكن بعض المرخيات العضلية وبعض أدوية تخفيف التوتر ممكن أنه تشيل من حدة أو تخفف من حدة الكز عند المريض. هلا 90% من مرضاتي بيستعملوا النايت جارد، الواقي الليلي أو الواقي الفموي. أنا النتائج اللي عم شوفها على المرضى والنتائج اللي عم بحصل عليها ممتازة. هلا المعالجات التقويمية بشكل عام سواء التقليدية أو الانفيزلاين اللي أنا كتير بحبها كتير بتفيد، لأنه بتصحح الإطباق وبالتالي بتخف من صرير الأسنان. هلا اوقات حشوه عاليه او كراون محطوطه بطريقه غلط ممكن تسبب لنا مشاكل اطباقيه، مجرد ما نشيلها ونغير الحشوه او الكراون بتحل المشكله وبتفيد كثير بحل مشكله الصرير. هلا في نصائح غير دوائيه بس انا حابه اعطيكم اياها، مثل ممارسه الرياضه وخاصه اليوغا والريلاكسيشن، عدم شرب الكافيين، عدم شرب المشروبات الغازية والكافيين بالليل قبل النوم، لأنه هاي بتزيد التوتر. شربوا بدل عنه حليب، لبن، شاي الأعشاب، شغلات مهدئة للأعصاب كتير مفيدة. هلا أنا بقولكم قبل ساعة من النوم طفوا التي في، سكروا السكرينز، حطوا ميوزك هادي، عملوا ريلاكسيشن، هاي كتير بتفيد من الحد من التوتر النفسي.